كتقول ماشي ملي كتخلي لي زوبورتونيتي الفرقه ادفيرس ديما كنقول ماشي غير بالدفاع دونك سي ان ترافاي كوليكتيف اما في ميليو التيران اما هادو ديال القدام اللي كنضيعوا الكواري من بعد حتى لا ديفونس يمكن انا في لي شوا ديالي ما عاونتهمش بيسكو بدلت براتيكمون لو بوست ديال اشراف دخلت ابقار مع نايف نايف حتى هو شحال ما كنلعب دونك سا بو اوسي تروفي اون لوجيك فهاد لي زوبورتونيتي اللي حطينا باسكو سي با اون ابيتود اللي عندنا جوستومون دو كونسيدي اوتون دوكازيون من بعد بحال اللي قلت كون اوني اوتون اوفير كون اونفي اوتون دالي ماركي فورسيمون كنخليو دي اسباس اللي ماشي في خطرنا وسورتو مع اللاعبين اللي كانوا عندهم دو تري بون جوور بحال بوانغا و اوباميونغ اللي وراونا ملي لا بروفوندور on l'a pas très bien géré. Alhamdoulilah, c'est des choses qui نجربوا نكوريجيو في ماتش تاني mais surtout pour l'avenir parce que l'opposition ديال غدا pour moi c'est pas la même opposition offensive ديال Gabon mais c'était بالنسبه لي un bon test باش نشوفوا justement les défauts ديالنا في هذا الماتش. Ouais, l'idée اللي عندي من الاول bien sûr c'est d'essayer plusieurs formules في milieu de terrain ولا القدام. On a beaucoup de joueurs de talent offensif. Ma priorité pour le moment, mais sacrifier un talent offensif à la, on va dire, un équilibre défensif. Pour le moment. Fallait qu'on goule le match qui a on a chauffe justement les défauts les anna. Si à l'avenir quand chauffe de l'équilibre Makenj, bien sûr que la solution ce sera d'intégrer un joueur au milieu de terrain un peu moins offensif. Mais pour le moment, ma priorité, il y a de mettre des joueurs offensifs, d'aller marquer des buts, quitte à en encaisser un peu plus. Mais quand on aura des oppositions peut-être un peu plus fortes, il y aura peut-être des choix à faire. Mais les matchs liés à la Coupe d'Afrique, des fois, ممكن ندير des erreurs, ممكن اللاعبين في certains matchs ما غاديش يحطيو اللي كنستناو منهم وهذه اللي غتعطينا بلوس دو سيرتيتود على لا كوب دافريك ماشي تنوصل لا كوب دافريك باش نجبروا هاد المشاكل مي لي ريسك ولا خصني نهز دي ريسك اوفنسيف وما دابا باش نشوفوا ابري اللي مزيانه هي هادي جوستومون باش نشوفوا ملي tu prends des risques offensifs forcément tu te découvres وديك لا rigueur défensive اللي كانت عندنا pareil كان عندنا un défaut offensif parce que peut-être le lien donc après ça va être peut-être les choix de joueurs qui vont nous donner des solutions mais l'idée globale هي هذه. انت بغيتي تكون مرتاح نحتك ارتاحه ولا لا ماشي المغاربه ما تهضرش على المغاربه هضر عليك المغاربه احنا 40 مليون انت ما جلستيش مع 40 مليون المغاربه ولا بغيتي تعرف دونك ولا بغيتي ترتاح دابا اللي ما فهمتش دابا غنجرب باش نكون شويه كالم دابا ليكيب تيب ديالنا اللي انت كتطلب كتقول بغيتي تشوف une équipe type. Bien sûr, je me remets en question parce que je suis un entraîneur. Je pense que mais je pense que j'ai un peu d'humilité. À un moment donné, كنت كتقول كيخلي ديما نفس الشكيله ديما أناحي أمرابط أملاح زياش هذا علاش ما كيبدلش علاش ما كنشوفوش دابا بديت شويه كنبدل وكتشوفو دابا كتقول لي خصك تجبر باش نجبر هذه خصنا نفتشوا وهذا الشيء من قبيله لي كيسيون اللي طراو وما هذا الشيء ولا بغيتي تكون مرتاح باسكو يمكن ماشي مرتاح انا غنعطيك الراحه تي فرقه تايقه انا تايق عارفين فين كنمشيو فرقه غاديه لا كاملين بغينا ماشي غير انت فرقه غاديه كنجربوا ومازال غنجربوا اش اللي كيامني انا والمغاربه هي الفرقه تكون موجوده في لا كوب دافريك ماشي قبل كاين فراقي اللي مره كيكونوا بريت افون لور كاينين ترو تار بحال حنا في جنوب افريقيا ليدي ديالنا هي نكونوا موجودين في هاد لا كوب دافريك و اوسي في لا كوب دو موند لا كاليفيكاسيون من بعد خصني ندير دي تيست ممكن غنكون غلط وغندير غلط باسكو كطرا اي اون فا ايكيليبري سا باش ان شاء الله نديو هاد لا كوب دافريك اللي في الدار هادشي اللي بغينا بالحق بور لو مومون انا باني يمكن راني غلط حق باني كلشي غادي مزيان في لا بروغريسيون ديال الفرقه مور لا كوب دافريك اللي درت غلط
اللي انا ما كنتش في المستوى ديالي، درت بزاف د غلط اللي درت لا روميز اون كيسيون، بيني حنا غاديين ربحنا لونغولا اللي يمكن شفت ربحاتش من فرقه باسكو لونغولا يمكن كانت سهله بحال ربحناها. موريتاني on a fait un match moyen فين j'ai fait jouer une équipe avec beaucoup de joueurs olympiques اللي استفدوا من هذا الماتش، كان ريتشاردسون، كان شادي، كان بن صغير، كان عزوزي. جربنا دينا 0-0 تعلموا في هذا الماتش وكل شيء. حنا غاديين جوان ربحنا لا زامبي اللي صحابكم سهله خسرت غير بجوج في الدوزيام ميطون في كوت ديفوار 6-0، دابا 4-1 وحنا غاديين. و ان مومون دوني نقول لك من دابا باش تخرجوا يمكن غنخسروا واحد الماتش في هاد لي ماتش اميكو ولا لي ماتش اوفيسيال. حك تايقين، اول واحد اللي خصك يعطيك الثقه هو انا، وكنقولها لك تايق. وهذا المشكل ديال الركراكي، تايق بزاف، تايق ما تخافش، حنا خدامين، عندي ستاف، عندي الجامعه خدامه، كل شيء في لوبجيكتيف. وانا باني ملي كنخرج انا المغاربه ما كيبانونيش محلوعين، نقول لك الصراحه ما بانوش محلوعين، فرحانين، كيقولوا خدم، بقى في المستوى ديالك وخدم، وحنا غاديين. كان ممكن راني غلط، نقول لك الصراحه مع لوميديتي. اول حاجه في لو بوست داريير غوش مازال كنفكر ممكن نقدر غنشوف الليل كيفاش غدوز لونطرينمون ديال اليوم. ممكن يقدر يبدا الوادي، يقدر يبدا ازنو، يقدر يبدا حكيمي ولا مزراوي. بومون ما هادو اللي يقدروا يلعبوا في هذا البوست. مازال خصني نفكر اللي بغيت انا ولا حتى الولد بغيت ندخلو في ان بون مومون، يقدر يكون غدا، مي جو با الغريي البوتي. كنعرف الجمهور ديالنا وهذا الولد il a du talent وبغيت يدخل باب كبيره ويبقى بزاف معنا، دونك جيساي دو البروتيجي الماكسيموم. مي بوتيت غدا تكون اون سوربريز ان شاء الله، غنشوفوا. بن صغير الى ان شاء الله غيبدا يمكن اليوم لونطرينمون، غنشوفوا. بحال اللي قلت لكم جو في بروندر اوكان ريسك مع بن صغير، ولا يقدر يبدا بوتيتر ولا يقدر يدخل بوتيت، مي ان توكا مع موناكو اون ان اكور. كنعاودكم اللي درنا في موا جوان كي خلينا لي ريلاسيون مع لي كلوب. موناكو ils ont été grande classe pour باش يخلونا نلعب في لي جوز اولمبيك. Donc dès qu'il y a un petit pépin, il faut renvoyer l'ascenseur. Je vous ai dit, c'était un vrai match officiel, important. Ben Srer, on aurait pris le risque. Pour le moment, on va attendre la séance. Il n'était pas à 100% il y a 3 jours. On va voir Inch'Allah. Alors, l'Oulia, Fali Goulti, Kanjarbo, j'essaye le maximum parce que j'ai les meilleurs joueurs de terrain. L'association مع إبراهيم مع حكيم نجبروا لو بوست ايديال وليكيليبر ايديال على الفرقه. قلت لهم في هذا الماتش يبيرموتي، واحد مره يقدر يدخل ابراهيم وحكيم يمشي لجناب، يتفاهموا هما على الراحه ديالهم. مازال انا كيبان لي مازال عندنا الخدمه، سورتو في لو كوتي دو ريبلي ديفونسيف دو ليكيليبر دو ليكيب. فاهمينها، خصهم يحطيو كثر في لو كوتي دو ليكيليبر. Offensivement, c'est des joueurs de talent. Je pense qu'il y a encore des matchs, mais l'idée d'Yali, il y a les meilleurs joueurs techniques qui ont Binatum. Après, à un moment donné, il faut de la conférence. S'il faudra faire des choix, on fera des choix à l'Al-Farqa, à l'équilibre. Pour le moment, on progresse. Je fais une barrée encore, mais on progresse. Ensuite, à la Sahraoui, c'est une très bonne question. Bien sûr, depuis plus d'1 an, ملي سينيا في هولندا. On a eu une bonne discussion. نقدر نقول بلي ان شاء الله اختار المغرب. Donc voilà, c'est une bonne un bon renfort المغرب, un bon casse-tête Lili parce que كنزيد واحد حكا نقول قلت هذا ليفيكتيف انا اللي باغي انا هذا الضغط انا اللي كنمشي لعندهم. Plus il y a de meilleurs joueurs, mieux c'est. Parce que il y a des baisses de forme, il y a des blessures. Au Sahraoui, Inch'Allah, il a Champions League à Lille. C'est un joueur encore avec une grosse marge de progression. Liki Emni ou Liki Ajibni, il a refusé la Norvège, mais il a mal Maghreb. Donc voilà, on passe toujours sur les étapes. Likan Gulkom, un Khaddam depuis les 2 ans,
باش نحت القيمه هذه الفرقه من قبل. نقدر نقول كان خصني انا نهز الطياره ونتحرك باش نقول لهم اجي الله يحفظك لعب في المغرب. دابا تبدلت شويه الامور، دابا هما اللي كيعيطوا كيقول لك انا بغيت نلعب مع المغرب واخا كاين لا كونكورونس وكاين هادشي بالحق سي مون شوا. وهذا الولد الصراحه كان يقدر يمشي للنرويج ويلعب، واخا قلت له غتكون لا كونكورونس صعيبه قال لك ماشي مشكل انا جاي وندبز على بلاصتي. سي اكستراوردينير، سي une bonne mentalité. ولا سمعني بغيت نقول له برافو. Et c'est une bonne nouvelle pour le Maroc aussi. Mais le Maroc est en train de changer. وهادشي اللي كنقولوا الحمد لله، هاد الفرقه بدات كتكبر. ما كنشوفهاش هيدا، انا ديما كتمشي بالقدام. Sofiane a fait un travail extraordinaire de défensif. Après, l'équilibre milieu de terrain, ou là, avec le risque qu'il y a les latéraux, les Anna, c'est vrai que quand on était ouvert pour créer le jeu, on a surtout été en difficulté sur les pertes de balles au milieu de terrain et surtout sur les deuxièmes ballons qu'on n'a pas gagnés. Donc, quand les espaces lourds, on n'a pas su gérer cette profondeur. On a eu 4 jours pour travailler avec la défense. C'est pas qu'une question de milieu de terrain. Nesbarin Chauvourel, le milieu de terrain. Anabani Sofiane d'un bon match. Le petit Bilal d'un bon match. Après l'équilibre Hali Goldkom offensif. Peut-être Mchina Bzef, le repli, peut-être qu'il n'était pas assez à haute intensité. Même sûrement. C'est des choses qu'on travaille pour que tout le monde soit cohérent sur ça. Radar, sûrement un nouveau milieu de terrain, sûrement une nouvelle attaque. Comme j'ai dit, à de l'effectif, pour moi j'ai 2 équipes, donc c'est peut-être le moment de chauffer de nouveaux joueurs, même si l'opposition ne sera sûrement pas la même, mais ce sera toujours un match compliqué. Mais هنا باش نجربوا باش نشوفوا justement. ما كنشوفش واش كاين الاول الثاني والثالث، كنشوف على الماتش اللي غنلعبوا، كنشوف l'état de forme, كنشوف le degré de confiance aussi. دابا عندنا سفيان كان ماشي كان هو في واحد مستوى اللي كبيره، هز واحد الثقه اللي كبيره حتى هي. وفي لي جوز اولمبيك دار une grande compétition, d'ailleurs دار ريكورد البوت ديال المغرب في هذه لا كومبيتيسيون. دونك كان يستاهل يبدا. من بعد عندنا ايوب حتى هو اون فورم اللي كان خرج من ان ماتش مع الكونغو كان اون فورم. وعندنا يوسف اللي يمكن كان الاول بيان سور في لي شوا في الاول بالحق بحال اللي كنقول لا كونكورونس هذه اللي مزيانه وهذه اللي كتعجبني في هذا المنتخب. إذا اكسبت واي واحد ملي كيطلع المستوى ديالو ما كيخليش الاخر يرتاح. وهذا الشيء اللي ما كان عندنا قبل. دابا اي واحد اللي يمكن غينقص شويه لا فورم ديالو نجبروا واحد اخر. دونك جي 3 ديفيرون ستيل داتاكون. يوسف عنده لو ستيل ديالو، ايوب ديالو وسفيان ديالو. بحال اللي كنقول pour une fois qu'on a 3 attaquants, c'est des gros problèmes pour moi, mais c'est des bons problèmes. Donc غنشوفوا يقدر يبدا سفيان غدا انكور، يقدر ايوب يبدا وتا يوسف يقدر يبدا. غنشوفوا حتى الغدا نشوفوا بالحق. سي بيان دافوار لو شوا. ممكن جوستومون لو ريف دو تلبس القميص ديال الوطن كيحطي لهم لونفي يمشيو لوروب باش يبانوا. ميم لي زيكزامبل بحال ايوب كهبي، بحال الناصري، بحال الدراري اللي مشاو لوروب وناحي وكلشي. سي ليكزامبل ا سويف بالنسبه لي. سي بيان اون لي سوي. دايوغ موهوب كان معنا في لي جيو، وزاني ما كانش يقدر باسكو لو كلوب ديالو ما خلاش. بالحق واحد اللاعب اللي كنعرفو حتى هو اش كان معنا في لاكان U23. جو بونس كو اي واحد سورتو في هذا البوست اللي كتهضر هي لي بوت. دونك بيان سور كو ولا ماركاو غيضربوا في الباب ديال المنتخب ولا ضربوا في الباب المنتخب وهما في مستوى. بيان سور كيزون اون شانس ان شاء الله. بور ازنو في الاول الفكره ديالي قبل لي زونطرينمون هي جوستومون يتادابتا مع الجروب ويشوف الجروب. الواهدي كنعرفهم لي U23 وكيعرف يمكن نص فرقه. دونك سي با ان كيسيون دادابتاسيون. ترقالين كان معنا في شهر 6. دونك بالنسبه لي لي ديجا ادابتي. سي ان جوار سور لوكيل بحال اللي قلت لكم في شهر 6 ولا عقلتو ملي كان واحد يمكن كنسولني على ترقالين هو في لو هافر وكيلعب. كنت قلت انا كنامن بهذا الولد غيكون واحد اللي غنأكدو به في المنتخب. كنعرفو من الاكاديمي لا ان تالون اكستراوردينير، مازال خصو يخدم بيان سور، il a des qualités. من الحق ملي كيجيو ماشي غير على هادشي. بيان سور يقدروا يديو البلاصه، مي بتيت ا بتي
خصني بحال اللي قلت لكم على ازنو il faut trouver le bon moment بحال اللي كنت درت مع الزوزي في ماتش موريتانيا il y a des matchs où il faut bien choisir باش ما نحرقهمش voilà حقرا c'est différent donc هي هذه la pensée ديالي بالحق غدا c'est peut-être l'opportunité pour eux غنشوفوا ما بغيتش نقول لكم كثار باسكو كاين لونترينمون غنشوفوا لونترينمون كيفاش غيدوز مي ولا نقدر نحكي لهم bien sûr que ce sera l'opportunité نشوفوهم alors بحال اللي قلت لك كنستنى لا سيونس ديال اليوم بالحق l'idée ديالي global il y a bien sûr كون quand même quelques changements عندي la chance d'avoir un bon effectif d'abord ben il y en a la concurrence à tous les postes كاينه avec des joueurs de talent comme اللي غيدخل اللي غتحيد هذا اللي غيدخل يقدر يكون في مستوى اما ايغال اما احسن peut-être وليدي ديالي هي نحتي الكاملين بحال اللي قلت باسكو جو فير ان بيلون مور هاد لي سي ماتش ان شاء الله دي كاليفيكاسيون كوب دافريك ندير ان بيلون جلوبال على الجروب على لا كاليتي دي جوار على ليتا ديسبري ديال لي جوار واللي غيحطوا لي في التيران باش بارتير دو موا دو مارس جوستومون كومونسي la réalité de la CAN اللي جايه donc on a 6 matchs اللي كنهزهم comme des matchs officiels اللي خصنا نربحوا بحال ديما mais c'est aussi des tests باش نشوفوا certains joueurs à certains postes certaines tactiques aussi parce que je pense dans les matchs à venir غنجربوا شي حوايج mais voilà c'est l'idée globale اللي عندي donc غدا ان شاء الله غيكون sûrement quelques changements l'objectif بحال ديما بحال اللي كنقول on veut progresser à chaque match le côté offensif Inch'Allah, نبقاو في هذا المستوى ديال لي بوت. Maintenant, ne pas encaisser de but, ça reste toujours une priorité بالنسبة لنا. نكونوا solide défensivement, ما نخلي حتى شي حاجة للادفيرسير. واللي مهم يربح نبقاو ديما بلي 3 points, mais toujours faire plaisir aussi au public في le côté offensif. هذه اللي كيهمنا. لا بالعكس. كنديروا ديما في لا بري-سيليكسيون. Après, عندي des choix à faire. عندي un équilibre في الجروب. كاين بزاف الدراري اللي عايشين مع الجروب. ممكن يقدر يكون ولا بقى في المستوى اللي عنده بحال اللي شفت تأهلوا في تشامبيونز ليغ هو غادي مزيان يا دي بوست ا بروندر بحال اللي قلتي في لاك سنترال اوسي خصو يخدم بحال اللي كنقول لو ميور اكزامبل وديما كنقولها وديما كنهضر على ليكزامبل التيران والتيران هو دابا بدا كيرجع مي يفوت لا ريغولاريتي ايوب كهبي سفيان رحيمي بزاف د اللاعبين سي ليكزامبل كاين بزاف دراري تا هما كيستاهلوا يقدروا يجيو الصراحه بحال اللي قلت لو جروب يلي هوموجين عندنا بزاف د لي شوا بحال انا خصني ندير دي شوا اليوم اختاريت ليكسبيريونس مع عبد الحميد على الجروب داري كنعرفو وكنعرف لي كاليتي ديالو ومازال كنامن ملي يقدر يرجع في المستوى ديالو ويقدر يعاوننا عندنا بقر كيلعب شادي غياد دبليسا قبل انا سامي مايل يقدر يجي عندنا الدراري ديال البطوله شي جوج الا كلا كنتبعوهم في لاكس يعني افكتيف ممكن يقدروا يجيو كاملين بشويه من بعد الاختيار ديالي هو هذا